الفصول الأربعة يسبب في محور الأرض الفصول الأربعة، وعندما يكون نصف الكرة الشمالي نحو الشمس تزداد شدة الضوء وحرارة الساقطة عنه، فيحول فصل الصيف بينما يحول فصل الشتاء في نصف الكرة الجنوبية. وبعد 6 أشهر يحدث العكس، فيكون من نصف الكرة الجنوبية نحو الشمس ويحول فصل الصيف هنا، ما يحول فصل الشتاء في نصف الكرة الشمالية. كيف يبدو الأمر؟ أتمنى الهدف الذي يقيس لنا الفيديو الذي يخطط لنا لأهداف الثلاثة. لذلك بعد أن شاهدنا الفيلم بإمكانك التوجه إلى LMS وحل تقرير مشاهدة النمط. طبعا لا تستخدم بداية الحلقة واضحة في تقرير مشاهدة الفيديو، لذلك أحد الجميع الآن نتوجه إلى LMS حل تقرير مشاهدة الليل والنهار. ونتوجه إلى رابط 5 دقائق للانتهاء من حل تقرير مشاهدة الفيديو. طبعا الجميع التي حصلت عليها 5 أسئلة 5 دقائق و3 درجتين. فلنتوجه إلى التي حصلت عليها في المحاضرة. خلال هذه 5 دقائق سأعرض لكم فيلم آخر ولكنه إسراء أن تستمر في حل شرح على العلم الإسلامي. موجود معلمة منصور في الأنشطة تقرير مشاهدة الليل والنهار. بعد حاول مرة ثانية اطلع ورجع. إذا ما نفع برجع حطيتها فالأفضل تقول لي نفع. أوكي بتوجه معكم نفس الشيء. أنا خلصت الله يمشي. أطبع الدرجة يعتبر في المحادثة. وعاد ركز على باقي الطلبة في جاري التسجيل. يا قبل أنت هذه الاثنين تسجيل نفس حاليا تسجيلهم عليه منهم على السكرت تعرض أسهم موجود كما تلاحظ. في الأنشطة آخر واحد تقرير مشاهدة الليل والنهار أو ستكون في المقرر. لحظة تدريب الحاضر في المقرر الوحدة العامة نشأت
صغيرة. الدرس الأول الأرض والشمس ستجده أيضا في هذا التقرير موجود فيه. أول تقرير مشاهدة الليل والنهار. يا أعزائي حسنا رائع. إذا سألت بعض الأسئلة التي عرضت في LMS أو في تقرير مشاهدة الفيديو وهي حتى نطبع الإجابة صارت من الدالة الدقيقة ومن بعد الدقيقة وطبعا لا ننسى دائما منصة تويت غنية بالأفلام باللغة العربية والرياضيات. تحتوي أفلام تخص مفردات المصطلحات العلمية والظواهر الله وهاجني فيه خامس بالبعض يقولون التكنيك خدت وقت الامتحانات حسنا يا مغرب السبع دقائق يبدأ نطبع في المحادثة. السؤال الأول تتفكر في الأرض الدورة كم 12 ساعة 24 ساعة شهرها ونطبع في المحادثة. نتفضل بإضاعة الإجابة. السؤال الثاني لماذا يتغير مكان الشمس خلال اليوم؟ ماذا تسمى هذه الحركة؟ سبب ماذا؟ سؤال آخر النجوم والقمر مشعان مضيئان لكم كان حاليا لك ترى ما تكتب في الإجابة اختر الخيارات. الآن استعرض الإجابة. نبدأ. أنا محور هايفة ساعة هو ساعة أدوات أعطيها حول أحسن إخوة تسكين أحسنتم ما شاء الله. أوكي إجابات صحيحة يا رابع نصف أيضا وأوكي كل رصد الدرجات التي حصل عليها في تقرير المشاهدة. شوف بس ما شاء الله شكرا إشكال. أحسنت الجواب. وسؤال من الأسئلة مثل الأسماء درجة سؤال القائل السبب في تعاقب الليل والنهار وحبذا تكتب رقم السؤال بجانب الإجابة. نعم إجابات صحيحة يا رابع أحسنتم. ثلاثة وعشرين ونص هو درجة ميل المحور. نعم يا رابع. إذا نكمل أعزائي ننتقل للتقييم الختامي. حتى عندكم هذا اللينك راجعوا
نتوجه يا رابع جميعا أعزائي على الرابع. نختار خصائص. بعد أن تنتهي من الإجابة على الرابع تفضل عاطف على الرابع أيضا. نعم معلمة. نستعمل جميعا النظام الرابع. أجب عن خرابيط حصتي حاول خرت حنشوف لمتى سوى أنجز ليتك ما خلص دار ما دار لها. ما أولنا قال بخلص من عبد القادر يقول تفتيش ما يقولون معلش. ما أولنا أنا مشغول ما يجيني يا بس سوى أشياء بسيطة وروح. بنقرأ هذا هو.